أول أوقاتي للحكم الذاتي إنه ننتخب زعيم للأووش، لذلك بدنا نحدد موعد الانتخابات. الشغلة ما بدها انتخابات، من يوم وعينا على الأووش بنعرف إنه أنت المعلم هون. أخذت هالشغلة صلبطة، هلأ بدنا نعملها شرعية وخلي الزملاء ينتخبوا يلي بدهم إياه. يا عيني عليك شو ديمقراطي. لك أنا أديمقراط واحد فيكم. معلم، إمتى سوف نعمل الانتخابات؟ لتستوي المعركة الانتخابية. شنو أنا كمان حبيتها لأنه فيها معركة، مشان هيك بدنا نطولها كام يوم. قلتك معلم، مين رح ينجح بزعامة الأوش؟ طالما الانتخابات سرية ما بنقدر نحكم لنفتح صندوق الاقتراع. رح نعمل غرفة سرية؟ لكان شلون الواحد بده يكتب على كيفه إذا الكل عم بحلق فيه بحلقة؟ قلتك بده يتلبك. مفروض أنا هلا رشحت حالي. يعني معلم راح ترشح حالك؟ لسه ما قررت، لأنه الزعامة فيها مسؤوليات جسام. وانت قدها يا حوت. ما اختلفنا، فروض أنا رشحت حالي. يعني ما رح ترشح حالك؟ لسه ما قررت، لأنه الزعامة فيها مسؤوليات جسام. وانت قدها يا حوت. ما اختلفنا، كأنه المشهد قلناه بالهلا، صرنا عايدينه مرتين. مو مشكلة، مو بالمونتاج. المهم وشفتك عم تنتخب غيري، إيه بدي انقرق منك واسأل كوميات. مزبوط. والسلام. وسنلتقي على صندوق الاقتراع، وشكرا. مسيك، حطها بإيدك بالصندوق مشان ما يقولوا عم ندحوش الأوراق دحوشة. شطب اسمك. شطب اسمك لشوف مشان ما تنتخب مرة ثانية يقولوا في تزوير. شو عم تعمل؟ عم شطب اسمي. ليش وين ورقتك؟ حطيتها بالصندوق. رجع رجع لشوف، رجع. أني ورقتك؟ ها شحها. وشلون بتحطها بالصندوق قبل ما اشوفها انا؟ شو بدك تشوف؟ مشان شوف كتبت حرية ضميرك ولا لا؟ مو ببالي الانتخابات سرية. ايه ولساتها سرية. هلا انت لما فتت لجوا على الغرفة السرية حدا لحقك شيء؟ لا. ها؟ معناته كتبت على كيفك. مزبوط. وعلى شو الاعتراض؟ إيه وين السرية إذا بدك تقرا شو كتبت؟ هلا لما بده يخلص الانتخاب مو بدنا نفتح الصندوق ونقرا شو مكتوب بالوراق؟ بلا. أصبح شو فرقت إن قرينا الورقة هلا ولا بعدين؟ ثم إنه أصول الانتخابات إنه الواحد يكتب على كيفه ونحن منقرا على كيفنا. سيب له سيب، روح غيرها واكتب حرية ضميرك. تحرك تحرك. شو عم تكتب؟ شو عم تكتب حبيبي؟ حرية ضميرك. عشت. الحوت سجلت؟ سجلت. الحوت سجلت؟ سجلت. الحوت سجلت؟ سجلت. شفنا النتيجة. مبروك حوت، 10 حوت ضد 3. مبروك حوت، مبروك مبروك معلم. على شو المبروك؟ على هالنجاح المبهدل؟ لك شو بدك احسن من هيك نسبة؟ 75%. وليش ما يكون 100%؟ إيه ما في ورقة مرقت الا اسمي عليها. طول بالك معلم. لك أنا قصدا برمجة النجاح على أساس 75% مشان الديمقراطية، لأنه ما سبق حدا نجح بالمية مية.